بسم الله الرحمن الرحيم. دائما مع دروس الفيزياء السنة الثانية بكالوريا خيار فرنسية. اليوم مع تمرين جديد من تمارين درس لي ترانسفورماسيون لونت لي ترانسفورماسيون غابيد. نحاولو نذكرو في هاد التمرين هذا بالطابلو دافونسمون لأنه مهم في هاد السنة هادي. قالك كومبليتي لي طابلو ديكريفون ليفولوسيون دي سيستيم سويفون en indiquant les valeurs d'état final en millimol. إذا نكملو لو طابلو دافونسمون ومن بعد نعطيو في ليطا فينال لي كونسيبت دو ماتيير بالميليمول، هذا اللي كنتو كتسميوها في السنة الماضية لو بيلون دو ماتيير. إذا نمشيو لعند البروميي طابلو، إذا هنايا أول حاجة قلنا بأن في هاد الطابلو دافونسمون كل كاز هنا لكل اسبيس شيميك كيكون كيوافقو واحد لاكاز معينة، مثلا هاد اش بليس هذا لاكاز ديالو هي هادي. إذا هنا كيخص في التقسيم كان يكون هنا في التقسيم كيخص تقسم مع الزائد، نتا فاش تكون هادي قسم مع الزائد هنا ما يكونش هذا، ونقسمو هنا مع السهم جوج مرات هاكا. هاد الخطا هذا مكاينش، وتجي هادي قسم مع الزائد باش كيولي كل نوع عندو 3 ديال لي كاز ديالو كنكتبو فيهم لي كونتيب ماتيير في ليطا لي كتوافقها. إذا هنا في هاد لاكاز هادي، مثلا في هاد لاكاز هنا كيخص تكتب لا كونتيب ماتيير ديال اف او في ليطا انيسيال. مثلا في هاد لاكاز هنا غتكون هنا داكشي مكتوب هنا يكون هو لا كونتيب ماتيير ديال لي زيون اش بلس في ليطا انترميديير. مثلا داكشي مكتوب هنا غيكون هو لا كونتيب ماتيير ديال اش دو فوقتاش في ليطا فينال. إذا هذا علاش كنسميو طابلو دافونسمون، لأنه كيوصف لنا ليفوليسيون ديال لو سيستيم شيميك من ناحية ديال لي كونسيبت ماتيير. إذا هنا كل كاز هادي اللي تعرفها في الطابلو دافونسمون، كل كاز راه داكشي مكتوب فيها كيمثل لا كونسيبت ماتيير ديال داك ليسبيس شيميك اللي كاينه الفوق في واحد ليطا معينة، إما إنيسيال يا إما فينال يا إما انترميديير. إذا نمشيو دابا نملؤو لو طابلو دافونسمون ديالنا. إذا هنايا عندنا هادو اللي هنا لي كونسيبت ماتيير اللي قلت دابا هادي المكتوبة هنا هي لا كونسيبت ماتيير ديال اف او في ليطا انيسيال. إذا هادي هي ان اي ديال اف او، وهذه هي لا كونسيبت ماتيير ديال اش بلس في ليطا انيسيال. إذا بالنسبة ل اف او دو بلس و اش دو زيرو زيرو. هنا بالنسبة لعند لي رياكتيف، إذا هنا نزيدو نقسمو هنايا باش نعرفو لي رياكتيف هما هادو، لي برودوي هما اللي من بعد. إذا لي رياكتيف كينقصو، إذا داكشي كان عندي في الأول كنقص منو الرقم اللي كاين هنا مضروب في إكس. إذا غتجينا 8 موان إذا 2 زيكس هنا إكس إكس لأن الكويفيسيون هنا واحد واحد. إذا غتجينا 5 موان إكس ماكس، 8 موان 2 إكس ماكس، إكس ماكس حتى هنا إكس ماكس. نعم الملء ديال الطابلو دافونسمون معندناش فيه إشكال. غنذكرو دابا بالطريقة كيفاش كنلقاو. إذا باش نحسبو لا كونتيتي دو ماتيير في ليطا فينال بالميليمول كيخصنا نكونو عارفين لا كونتيتي دو ماتيير انيسيال وغادي يعطيوها لنا، وكيخصنا نكونو عارفين لافونسمون ماكسيمال إكس ماكس. إذا نحدو إكس ماكس شنو كنديرو؟ هنا كنديرو لي زيبوتيز، كنقولو إلا كان لو رياكتيف الأول هو لو ليميتون إذا لا كونتيتي دو ماتيير ديالو فينال غتكون نيل، ومن تما كنحسبو إكس ماكس. إذا سي اف او إي ليميتون الوغ، إذا اش كيعني ليميتون؟ يعني هو اللي كيتساوى في الآخر. الوغ لا كونتيتي دو ماتيير ديالو فينال غتكون كتساوي زيرو. فين راه لا كونتيتي دو ماتيير فينال؟ هي هادشي مكتوب لنا في ليطا فينال في هاد لاكاز الثالثة اللي كتمثل لا كونتيتي دو ماتيير ديال اف او في ليطا فينال. إذا هاد 5 موان إكس ماكس غتكون كتساوي زيرو إلا كان اف او هو لو ليميتون. إذا إكس ماكس غتساوي لنا 5. وإلا انتبهنا هنايا فوق كاتبين بأن لي كونتيتي دو ماتيير هنا راهم باش بالميلي مول. إذا هاد 5 ميلي مول، إذا إكس ماكس غتكون هي 5 ميلي مول إذا كان اف او هو لو ليميتون. نشوفو الآن إذا كان اش بلس هو لو ليميتون، سي اش بلس إي ليميتون. الوغ لا كونتيتي دو ماتيير ديالو فينال يعني 8 موان 2 زيكس ماكس غتكون كتساوي زيرو، يعني إكس ماكس غتكون كتساوي 4 ميلي مول. 8 سور 2 هي 4. إذا أصغر قيمة هي هادي، دونك
إكس ماكس غتكون هي 4 ملي مول، et H+, le réactif H+, هو لو ليميت، H+ est limite. مزيان. دابا صافي نمشيو نحسبو لا كونسيت ماتيغ ديالنا بكل سهولة. غنمشيو لعند الطابلو ديالنا هنا. إذا H+ ليميتون إذا لا كونسيت ماتيغ ديالو فين غتكون هي 0. بالنسبة لعند FE 5 موان إكس ماكس يعني 5 موان 4 غتكون هي 1. إذا لا كونسيت ماتيغ ديالو فينال هي 1 مليمول. بالنسبة لعند FE غتكون تكونات منو 4 مليمول، و H2 حتى هو تكون منو 4 مليمول. إذا غتجيو لهنا غتكتبو ان فينال ديال FE هي 1 مليمول. ان فينال ديال H+ كتساوي 0. علاش؟ لأن ليميتون. ان فينال ديال FE2+ كتساوي لنا 4 مليمول، و ان فينال ديال H2 حتى هي كتساوي 4 مليمول. هاكا تكون جاوبتو على السؤال. نشوفو الجزء الثاني من التمرين حتى هو عنده علاقة بالطابلو دافونسمون. إذا قالك نفس الأسئلة غادي نكملو الملء ديالهم. إذا اللي كيهمكم الآن نتوما هو أن هاد لو 24 اللي مكتوبة هنا اش كتمثل هي لا كونتيتي دو ماتيغ ديال سي فوقتاش في ليطا إنيسيال. هاد 70 هي لا كونتيتي دو ماتيغ ديال NO3- موان في ليطا إنيسيال، و لا كونتيتي دو ماتيغ إنيسيال ديال H+ هي 70. مزيان. إذا دابا هنا هاد 30 هادي شنو كتمثل؟ هاد 30 دوكا ما كان عطاوناش تما شنو كنا غادي نكتبو؟ كنا غادي نكتبو فهاد لاكاز هادي اللي فيها مكتوبة 30 كنا غادي نكتبو 60 10 موان إكس، ولا موان شحال هنا؟ موان 8 إكس. إذا هاد 30 اللي هنا راه هي إذا هي 30. هنا نعرفو هاد لا فالور فهاد اللحظة هادي اللي خداو فيها هاد لا فالور هادي شحال كان كيساوي لافونسمون ديال لا رياكسيون. إذا إكس شحال غتساوي؟ 60 بلس 30 sur 8. إذا إكس غتكون كتساوي هي 100 sur 8 هي 12,5 ملي مول. إذا فهاد اللحظة هادي اللي خداو فيها اللي كانت فيها لا كوندونساسيون ديال H+ هي 30، راه لافونسمون في داك اللحظة كيساوي 12.5 ملي مول. وبالتالي دابا نقدرو نحسبو هاد. إذا شحال غيكون هنا في لاكاز ديال سي هنا؟ إذا فهاد هادي ديال سي شنو خصنا نكتبو؟ غنكتبو 24 ناقص 3 في إكس. إذا جينا هي 24 ناقص 3 هنا ماشي 60. إذا قلت هاد 30 اللي عندي هنا شنو كتمثل؟ هاد 30 شنو كتمثل؟ كان ما كتبناش 30 هنا كنا غنكتبو 70 يعني كنا غنكتبو داك لا كونتيتي ماتيغ اللي عندنا إنيسيال نقصو منها هاد لو نومبر اللي هنا 8 فوا إكس. إذا هادي غتمكننا نعرفو فهاد اللحظة هادي إكس شحال كتساوي. إذا إكس غتكون هي 60 موان 30 sur 8. إذا جينا هي 40 sur 8 هي 0,5. إذا إكس est égal à 40 هي 5. نشوفو لا دوزيام بارتي. قلنا هنايا عندنا طابلو دافونسمون هو هذا، ليكواسيون هي هادي. إذا عطاونا هنا مكتوبين إذا قلنا هاد 24 اللي عندنا هنا اش كتمثل لا كونتيتي دو ماتيغ إنيسيال ديال سي. هاد 70 كتمثل لا كونتيتي دو ماتيغ ديال NO3- موان. هاد 70 حتى هي كتمثل لا كونتيتي دو ماتيغ إنيسيال ديال H+. وهادو خلاص 0 0 تا هما لا كونتيتي دو ماتيغ إنيسيال ديال هادو. إذا في ليطا انترميديير هنا كان خاصنا نكتبو 24 ناقص 3 إكس. هنا نكتبو 70 ناقص 2 إكس. هنا 60 10 موان 8 إكس. إذا هما عطاونا هاد 30 وهاد 30 نقدرو نحدو بها لا فالور ديال إكس في هاد اللحظة هادي. إذا نمشيو نعرفو شحال هاد 30 هادي اللي كتبو هنايا. هاد 30 شنو هي كنا غنكتبو حنا في بلاصتها؟ كنا غنكتبو حنا 70 لو كان مكانش كنا غنكتبو 70 موان 8 إكس. إذا
إكس غتجينا هي 70 موان 30 سور 8 غتجيك هي 40 سور 8 هي 5 ميلي مول. إذا فهاد لانسطون هادي اللي خداوها في ليطا انترميديير خداوها فاش كانت إكس كتساوي 5 ميلي مول. إذا دابا حنا خصنا نحترمو هاد لا فالور هادي. إذا غنحسبو هاد ليطا انترميديير بإكس كتساوي 5 ميلي مول. إذا في الحالة الأولى هنا شنو كنا نكتبو 24 موان 3 فوا إكس اللي هي 5. إذا 3 فوا 5 هي 15 24 موان 15 هي 9. هنا كنا نكتبو 60 موان 2x إذا 70 موان 2x هي 10 إذا غتجينا هي 60 غتبقى عندنا هنا. إذا هنا غيكون تكونات 3x إذا 3 فوا 5 هي 15. هنا تكون تكونات 2x يعني 2 فوا 5 هي 10. هنا لو غيبقى دايما اون x. إذا في ليطا فينال هنا باش نحددو ليطا فينال كيخصنا نحددو x ماكس. إذا باش نحددو x ماكس قلنا كنديرو داك لي بروبوزيسيون. إذا نقولو سي CE est limitant. إذا 24 موان 3x max غتكون كتساوي 0. إذا هنا كتكون عندنا هنايا هنا 24 موان 3x max هنا 70 موان 2 x max بحال غادي. إذا نبداو في الحالة الأولى يعني x max est égal à 24 sur 3 هي 8 مليمول. إذا نشوفو الحالة الثانية سي NO 3 موان إليميتون. إذا إكس ماكس غتكون غتساوي إن إي ديالو على الفاكتور اللي عندنا هنا. إذا 70 على 2 هي 35 ميلي مول. إذا هذا الخيار الثاني. الحالة الثالثة سي اش بلس إليميتون. إذا إكس ماكس غتساوي لنا لا كونتيتي دو ماتيير ديالو إنيسيال هي 60 سور لو فاكتور اللي هو 8. إذا إكس ماكس غتجينا 8,75 ميلي مول. إذا شكون هي لا فالور صغيرة عندنا 8 عندنا 35 وعندنا 8 هاديك. إذا أصغر قيمة هي 8 ميلي مول هادي. دونك إذا إكس ماكس غتكون هي 8 ميلي مول. ولو رياكتيف اللي عطاها لنا اللي هو سي يو هو لو ليميتون. مزيان. دابا نقدرو نملؤو لو طابلو ديالنا نحسبو لي فالور. إذا هنا بالنسبة لعند سي يو ليميتون إذا لا كونتيتي دو ماتيير ديالو فين غتكون 0. إذا هادي كانت غتكون عندنا هنايا 70 موان 2 فوا إكس ماكس. إذا إكس ماكس شحال هي 8 فوا 2 هي 16. 16 إلا نقصناها من 60 غتجينا 70 غتجينا هي 54. هنا 8 فوا 8 هي 64 موان 70 موان 64 غتجينا هي 6 ميلي مول. هنا 3 إكس ماكس غتكون هي 24. هنا 2 إكس ماكس غتكون هي 16 ولو غيكون اون إكس. إذا هادي هي لا كومبوزيسيون دو سيستيم في ليطا فينال.